في الفيديو ده جاي أجاوبكم على بعض الأسئلة الشائعة في عمليات المياه البيضاء. أول سؤال، هل في علاج أو قطرة تعالج المياه البيضاء؟ للأسف لا، المياه البيضاء علاجها الوحيد هو إزالتها عن طريق عملية المياه البيضاء، وهي عبارة عن تغيرات أثرت على عدسة العين وحولتها من عدسة شفافة إلى عدسة معتمة، وبالتالي علاجنا الوحيد هو تغيير العدسة المعتمة دي بعملية المياه البيضاء. سؤال، هل نقدر نعمل العينين في نفس اليوم؟ الإجابة لا، لأن المياه البيضاء عملية بتتم داخل العين، وبالتالي ما نقدرش نعمل عملية في العين التانية إلا بعد ما نطمن على استقرار العين الأولى، وعشان كده دايما بنسيب فارق زمني من 5 إلى 7 أيام بين العين الأولى والعين التانية. سؤال، هي العملية هتوجعني؟ خالص، عمليات المياه البيضاء دلوقتي بتبقى ببنج موضعي حوالين العين بس، وبالتالي المريض ما بيحسش بأي حاجة خالص سواء أثناء أو بعد العملية، إلى جانب إن العملية بتتم في وقت سريع جدا لا يتعدى الربع ساعة، والمريض بيقدر يروح فورا بعد العملية والنظر بيتحسن بشكل واضح خلال الأيام الأولى. سؤال، طب امتى اقدر امارس حياتي بشكل طبيعي؟ انا بطمنك انك من تاني يوم هتقدر تمارس حياتك بشكل طبيعي وتتحرك وتخرج من غير ما يكون في اي مشكلة على العين. سؤال، هل المياه البيضاء هترجع تاني بعد العملية؟ الاجابة لا طبعا. في عملية المياه البيضاء احنا بنشيل العدسة اللي سببت ضعف الرؤية نهائيا، وبيتم استبدالها بعدسة شفافة، وهي دلوقتي اللي بتبقى مسؤولة عن الرؤية وبتستمر في عين المريض مدى الحياة.